حبابي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. وبلا ما نطول عليكم اختي، كيف العادة ديما نجي معكم جديد ونجي معكم شي حاجة اللي خفيفة وبسيطه، وخصوصا الوليدات الصغار ننصحكم بها. الوليدات اللي ما كياكلوش الخضره، هاد النوع ديال les pâtes كتجي فنه وبنينه وغادي ياكلوها لك. اول حاجة البنات، على بركة الله، donc كيف كتشوفوا راه باين العناصر كلها قدامكم، donc ما غاديش نكثر عليكم. خديت هنا واحد المقيله، درت فيها شوية زويته بلديه، d'accord، وغادي ندير فيها واحد البصيله، بصيله مشلضه رقيقه بحال هكا، وغادي نشحرها. كنعرفوا ان الدراري الصغار كيحمقوا على les pâtes، هذا بصفة عامة سباغيتي، هاد les penne، كاع الانواع كيحمقوا عليهم الدراري الصغار. داكشي علاش لما لا نديروا لهم شي حاجة اللي صحية وشي حاجة اللي زوينه en même temps. كيف قلت لكم الخضرة كنلقاو عند الدراري بزاف ما تياكلوهاش، داكشي علاش قلت لكم لما لا نديروا لهم هاد النوع ديال les pâtes، كيجيو فنين وساهلين. هادشي اللي كاين. donc اول حاجة غناخذ هاد البصيله، غادي نشحرها مزيان، d'accord. انا درت معكم ال réchaud غير باش يبان لكم كلشي واضح. donc غادي نخليها حتى تنزل ليا بعدا. اول حاجة البنات، كنشكركم مرة اخرى البنات اللي كيكتبوا لي، كيخليو des commentaires زوينين، شكرا لكم بزاف، الله يكبر بكم، الله يخطيكم، ونتمنى على القناة تكبر، مازال ما كبراتش. المهم نتمنى انها تكبر ونزيدو القدام كامل ان شاء الله باذن الله، واي واحد كيتمنى شي حاجة زوينة الله يسهل عليه. المهم البنات، غادي نخلي هاد البصيله كيف قلت لكم تهبط ليا مزيان، ما غادي ندير لا عطريه حتى شي حاجه، غنخليها غير بزويته تشحر، ياك. بعد ما البنات البصيله هاي نزلت لي شي شويه، في هاد الاثناء شنو غادي ندير؟ غادي ندير الربيع، ندير شوية المعدنوس، شوية القزبور، باش ديروا غير معدنوس بوحدو، ديروه اللي بغيتو. المهم هاد المرحلة البنات مهمه، وغادي ندير الدريس ديال الثومه اللي حكيتو وشوية ديال الثومه بودغ. الا عندكم ثومه بودره ديروها، ما عندكمش ما ديروهاش، ديروا غير الثومه العاديه، صافي. وغنخلي هاد شوية هاد البصله عاوتاني تزيد تشحر كيف قلت لكم، ما غاديش ندير العطريه دابا. وهذا الشيء من سر من الاسرار ديال النجاح ديال المعجنات ديالنا اللي كيجيو بنان. donc هكا نخلي عاوتاني تزيد تشحر شي شوية حتى vraiment تنشرب ديك الزويته بلديه. انا درت غير زيت العود، زويته بلديه، وعاد غادي نضيف العطريه البنات. هنا بالنسبة les penne، انا خديت نوع ديال les penne راه عندي مسلوقين déjà، سلقتهم، خذوا ال quantité اللي بغيتو. هنا خديت des tomates cerises اللي غادي نديرهم من بعد، اللي بغى يديرهم يديروا. انا الصراحة كيعجبوني بحال هكا في les pâtes، كيجيو فنين. اللي بغى يدير مطيشه محكوكه يديرها حتى هي يجي. انا ما بغيتش نحكها، ما بغيتش نطحنها، بغيت نخليها هكا كتبقى des petits morceaux، واخا كتذوب كتجي زوينة في الماكله، صافي. وهنا خديت تقريبا هنا واحد جوج خزوات كبار حكيتهم، وهنا ال courgette، قرعه خضراء، حتى هما جوج حكيتهم بهذا الشكل، كيجيو زوينين وكيعطي واحد البنه في les pâtes رائعة البنات، صافي. ها نتوما بعد ما هي هبطات شوية غادي تشموا انا ريحتها بدات كتعطي البنه فنه. كندير شوية المليحه، شوية البزار، شوية الكمون، غير شوية ما كثر باش ما تمرش لينا، وشوية ديال التحميره. وبالنسبة للبنات، انا هادو ما غادي ندير لا هذا لا كنور لا ضويمه لا حتى شي حاجه، غادي نخليها طبيعية كيف قلت لكم، خصوصا الا غتعطيوها للوليدات الصغار تبقى هكا بهذا الشكل كتجي حسن، صافي. غادي نخلط هاد البصيله، ياك، وغادي نضيف هذا الخيزو القرعة à la fois، راه حيت دابا هكا محكوكين، واخا كنعرفوا خيزو كيشد الوقت، ولكن هكا محكوكين راه هو القرعة غادي يوجدوا في نفس الوقت. شفتوا خيزو والقريعه، صافي، ونخليهم يتشحروا مزيان حتى ينزلوا ونرجع معكم. donc انا رجعت لكم البنات بعد ما تشحراتي الخضيره ديالي. ها نتوما شوف كتنزل، كتطلق ديك الماء ديالها وداكشي. شتي ما غديروا لا ماء حتى شي حاجه، هذيك الزويته شوية تقريبا معلقه كبيرة في الاول كافيه. دابا غادي ندير هاد les tomates cerises. كيف قلت لكم تقدروا ديروا مطيشه عادية تحكوها، تقدروا ديروا مطيشه عادية تقطعوها طريفات، اللي بغيتو. المهم انا كنبغيها هكا حيت مازال تذوب ليا، والصراحة ما تبغيش محكوكه، صافي البنات. بعد ما هي طاحت الخضيره ديالنا، مطيشه كيف قلت لكم هكا خلاص. اللي بغى يزيد الفلفله بالالوان، اللي بغى يزيد اي حاجة يزيدها. انا كنبغي هكا بالخيز والقريعه، وهاد المطيشه كتجي فنه، يا سلام، والله العظيم البنات ما تشبعوش منها، الكبار الصغار غادي تعجبكم، صافي. وغادي نزيد دابا les penne اللي سلقت، وغادي نخلط المسائل كلها باش هذيك les penne ما تجيش ناشفة وتشرب ليا ديك الخضيره مزيان، وصافي. نحطها في طبق التقديم ونرجع لكم. وها البنات، ها الطبق ديالي، ها هما les penne aux légumes ولا المعجنات بالخضر، كيجيو فنين. هانتوما هاد الشكل كيف كتشوفوا، الخضيره كتجي معلكه، ديك tomate cerise كتجي هكا مستفه. وهنا زيدتها شوية ديال البارميزان ودرت واحد الربيعه من التزيين، والتزيين كيبقى اختياري، اللي بغى يدير fromage rouge، mozzarella، يدير اي حاجه، اللي يخليها طبيعية يخليها. المهم هو اهم حاجة انها كتجي بنينه ولذيذه وغتعجب الكبار والصغار. وردوا عليا، وكيف العادة ما تنساوش الى عجبكم فيديو خليو لي like واشتراك اللي باقي ما مشتركش معايا في القناه، والى فيديو قادم ان شاء الله. خليتكم على خير.